no gold is not in her. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هاد التمارين هادو غادي يكونوا موجهين لو ترون كومون سانتيفيك الجهد المشترك علمي. يعني غنعملو دي كالكول دي زيكزارسيس سور لي كالكول دون لونسومبل ان، غنعملو تمارين في الحسابيات في المجموعة ان. هادي تتم الدرس السابق اللي كان شمن سيونس كانت عندنا. دابا هادي غتكون سيونس جو بونس 3 séance 3. لا séance 3 يعني الحصة الثالثة. هذه الحصة الثالثة. Soit n un entier naturel, soit un entier naturel n, tel que n est supérieur ou égal à 4. Et n moins 4 est multiple de 5. Montrez que n au carré moins 1 est multiple de 5. والعربية ليكن n عدد صحيح طبيعي حيث n أكبر أو يساوي 4 و n ناقص 4 مضاعف للعدد 5. بين أن n أس 2 ناقص 1 مضاعف للعدد 5. دونك حنا غنعملو سوا n ملي كيقول لك سوا n un entier naturel، دونك c'est-à-dire ce n là il appartient à l'ensemble n. ملي كيقول لك n عدد صحيح طبيعي كيعني على أن n ينتمي إلى المجموعة n. تلك يعني بحيث هذا الخط هذا مائل هكذا كيتسمى بحيث هذا السلاش هذا. دونك تلك ان موان 4 ايكال 5 4. دائما باش يكون يعني اذا شبرنا اي عدد صحيح طبيعي بطبيعه الحال خصو يكون كبير من 4. علاش؟ لان قال لك ان سوبيريور او ايكال 4. باش لان اذا شبرت مثلا عدد صغير من 4 غادي يكون مثلا شبر واحد غادي يكون واحد ناقص 4 كتساوي ناقص 3. حنا فين خدامين؟ ايسي اون ترافاي دون لونسومبل ان، حنا كنخدمو في المجموعه ان. على داكشي هو عطاك هذا الشرط هذا خصها تكون ان سوبيريور او ايكال 4. هذا شرط اساسي باش يمكننا نعملو التمرين. دونك تالكو دونك اذا شبرت مثلا واحد العدد ان نقص منه 4 خصو يعطيني مضاعف للعدد 5. دونك هاد الكا هادي بيدا ان كا ابارتونون ا ان، لان ما يمكنش باش تكون بحال دابا مثلا نفرضوا ان موان 4 غتعطيوني واحد العدد مثلا هنايا 5 فيه كا، غتعطيوني واحد العدد مثلا كا يكون كينتمي ل ان، اعطيه صفر غادي ان ناقص 4 يساوي صفر. صفر ينتمي الى المجموعه الى 5 ان، لان صفر من المضاعفات ديال العدد 5، لان من بين المضاعفات ديال العدد 5 كنبداو نضربوه بالترتيب. صفر في 5 يساوي صفر، 5 في 1 يساوي 5، 5 في 2 10 إلى آخره. دونك حتى صفر راه هو من المضاعفات ديال العدد 5. أعطيها مثلا ك، أعطيها 1، 5 في 1 يساوي 5، دونك هذا 5 من المضاعفات ديال 5. أعطيها 2، 5 في 2 10، 10 كذلك من المضاعفات ديال 5. دونك على هادشي كنحطوه هنايا 5 ك، لأن أي عدد عطيناه كينتمي للمجموعة ان، أي ك كيف ما بغينا نعطيوها كتنتمي للمجموعة ان، ملي كنضربوها في 5 غتولي المضاعفات ديال 5. دونك فوالا كنعملو هاد الديباجه هادي سوا ان ابارتيان ان بالعربيه ليكن ان ينتمي الى المجموعه ان، بحيث اما هذه كتبها هي من الافضل تكتبها، تكتب بحيث ولا تكتب تلكون فرونسي، بحيث ان ناقص 4 يساوي 5 ك، هي هو كتعرفوها حيث ان ك ينتمي الى المجموعة ان. شنو هو السؤال كيقول لك؟ السؤال كيقول لك بين ان ان او كاري موان زان، هذا بينوا ان ان او كاري موان زان مضاعف للعدد 5. فوالا مونطري كو ان او كاري موان زان اي مولتيبل دو 5. اذا هذا السؤال هو كيعطيك السؤال، حنا كنصيغوه بهذه الطريقة. شنو غنقولوا؟ مونطرون كو n au carré moins 1 est multiple de 5. العربية لنبين أن n أس 2 ناقص 1 مضاعف للعدد 5. متفقين؟ دابا هذه غير الطريقة باش غتدخل للتمرين.
دابا هنا ان او كاري موان 1 واش عندي ان؟ ما عنديش ان، غنفتش عليها. ملي غنفتش عليها من هذا الوضع اللي عملته، ها، من هاد لا سوبوزيسيون. انا سوبوزي كو ان موان 4 ايكال 5 كا، دونك غنخرج ان من هنا. دونك كيسكو فا دير؟ انا يعني لدينا اشنو عندنا؟ انا 5 باردون، انا ان موان 4 ايكال 5 كا. دونك غادي نخرج ان égale à 5K moins 4. Donc ici, on va remplacer ce n par 5K moins 4. غادي نعوض 5K ناقص 4 غنعوضها هنايا. دونك عاود on a aussi لدينا كذلك n au carré moins 1 égale. Donc on va remplacer ce n par 5K moins 4. Donc غنعوض، غنعمل هنا في عوض، غنعمل n، غنعمل 5K moins 4. غتكون هنايا au carré bien sûr. صافي au carré moins 1. فهمتوا شنو نعمل؟ هاد n هادي ها هي، هاد n عوضتها ب 5K moins 4. وهاد لو كاري كيبقى في موضعته. هاد لو كاري هو هذا. فوالا. دونك هاد 5K moins 4 سي اون ايدونتيتي روماركابل. هادي متطابقة هامة. شنو المتطابقة هامة؟ كاين ايدونتيتي روماركابل. سي لا دوزيام. Deuxième identité remarquable, A moins B le tout au carré. Voilà. Combien égale A moins B le tout au carré? A moins B le tout au carré égale à A au carré moins 2AB plus B au carré. Donc, يعني A أس 2 ناقص 2 AB زائد B أس 2. إذا غادي نفسخ هذه المتطابقة لما N au carré moins 1 égale. Donc هنايا هاد 5K هذه هي A au carré. moins 2AB moins 2 شنو هي A؟ هي 5K. هادو ما خصكمش تداشو فيهم. و B شنو هي؟ هي 4 بلوس B au carré. B au carré هي 4 au carré. يعني غتكون 16. دونك فوالا N au carré moins 1 égal. دونك هادي غتعطينا، حيت كتعرفوا ملي كتكون عندك A B le tout à la puissance N égale A puissance N B puissance n. هذه قاعده كتعرفوها. دونك غادي هاد الاس 2 غادي تسرش على هذا وعلى هذا. دونك غادي تكون عندنا 5 او كاري ك او كاري. انا كنمشي شويه بشويه حتى هما الكلام اللي ضعافين في الجبر يحاولوا ما امكن باش يكونوا ان شاء الله مزيانين مع الوحده. موان دونك 2 fois 5 égale 10 10 fois 4 ça fait 40. دونك غتكون عندي هنا 40 ك بلوس 16. نسيت، سمحوا لي، نسيت هنا موان 1. اتونسيون، شوف انا ملي فسخت ليدونتيتي روماركابل، ها ليدونتيتي روماركابل هي هذه هي ليدونتيتي روماركابل. كانت عندي واحد موان 1 هنايا، ها هي موان 1، ها هي فين انا نسيتها. صافي دونك موان 1. غادي نعمل هنايا موان 1، ها هي فين ليدونتيتي روماركابل، ها هي، وهنا عندي موان 1. دونك غادي نعمل الكالكول ديالي. دونك غادي يكون عندي هنايا، لا باردون، ها هي غادي نعمل الكالكول ديالي. دونك غادي يكون عندي n au carré moins 1 égale 5 au carré هي 25 k au carré moins 40 k 16 moins 1 ça fait 15 plus 15. Voilà, qu'est-ce qu'on constate? ماذا نلاحظ؟ On constate que tous ces nombres-là, ils sont des multiples de 5. لاحظتي مزيان هادو كاملين 25 كا وكان 25 كا أس 2 هذه مضاعفات 5 لأن 5 ب 5 25. 40 كا c'est un multiple de 5. Pourquoi? Parce que 5 fois 8 ça fait 40. 15 c'est 5 fois 3 donc c'est un multiple de 5. Qu'est-ce qu'on va faire? On va faire une petite factorisation. غادي نعمل التعميل. دونك غنعمل n au carré moins 1 égal. دونك غتكون شوف ها هي 5 fois 5 k au carré moins 5 fois 8 k plus 5 fois 3.
انا كنمشي حتى مع التلاميذ اللي ضعاف اللي عندهم مشكل في الفاكتوريزاسيون. شوف ها الفاكتور كومان، ها المضاعف المشترك، يعني العامل المشترك عفوا، ها 5 5 5. دونك 5 غنحيدها على برا. هذا شوف، دونك غتكون عندي ان او كاري موان 1 ايكال، غنعمل ديك 5 اللي دورت عليها سي ان فاكتور كومان، وغنعمل 5 كا او كاري موان 8 كا بلس 3. ها حنا شنو كنشوفوا؟ كنشوفوا هذا ها هو، هذا سي ان اونتي ناتوريل، حيت بما ان كان est un entier naturel، بما ان كان عدد صحيح طبيعي، اذا شبرت اي عدد صحيح طبيعي، عملت له لو كاري ديالو، ضربته في 5 ونقسم منه 8 هكا وزدت عليه 3، غادي يعطيني عدد صحيح طبيعي. هذه مساله مفروغ منها. دونك كاس كون فالير بويسكو هذا هو اللي مهم هنايا. دونك بويسكو K appartient à N، بما أن K كينتمي ل N. alors هي بما أن puisque هي بما أن K ينتمي إلى N فإن donc puisque K appartient à N alors هي فإن alors 5 K au carré moins 8K plus 3 كنكسر تجيني في سطر واحد، غادي نحاول ندير يدي. alors 5 K au carré moins 8K plus 3 appartient bien sûr à N. هي كتنتمي للمجموعة N، c'est un entier naturel. حيت هي هاد 5K au carré moins 8K plus 3 هذه مركبة من واحد العدد صحيح طبيعي، والعدد الصحيح الطبيعي مركب من العدد الصحيح الطبيعي غادي يعطينا العدد الصحيح الطبيعي، خصوصا على انه راه كيقول لك راه ان. دونك هنايا اذا بما ان هذا عدد صحيح بدو عدد صحيح طبيعي بويسكو ك ابارتيان ان، الوغ ك 5k au carré moins 8k plus 3 appartient à R. دونك غادي تكون هاد 5k au carré moins 8k plus 3 غتكون multiple de 5. تكون يعني مضاعف للعدد 5. واش متفقين؟ الامور زعما سهله، ماشي شي حاجه هي صعيبه. دونك صافي لا ديمونستراسيون اذا خدمنا حتى لهنا راه مزيان، ولكن لا باس انك خصك تعمل واحد لا كونكلوزيون في الاخر. لا كونكلوزيون العربيه استنتاج. بون دونك pour tout n appartient à n, n au carré moins 1 est multiple de 5. يعني بالعربية عندنا لكل n ينتمي إلى المجموعة n فإن n أس 2 ناقص 1 مضاعف للعدد 5. هي هذه لا كونكلوزيون اللي خصك تعطي في الآخر. ندوزو الآن التمرين رقم 2. On va passer à l'exercice numéro 2. Soit A et B deux nombres entiers naturels tels que A plus B le tout au carré est un nombre pair. Montrez que A au carré plus B au carré est un nombre pair. ليكن A و B عدد صحيح طبيعي بحيث A زائد B أس 2 عدد زوجي. بين أن A أس 2 زائد B أس 2 عدد زوجي. بون دونك شنو غنعطيو هنايا؟ غنعمل سوا دائما كتعمل هاد الديفيجا هادي A appartient à N et B appartient à N tel que A plus B le tout au carré est un nombre pair. C'est-à-dire, qu'est-ce que c'est qu'un nombre pair?
est un nombre pair. حنا كنا عندنا في الدرس السابق شنو قلنا باش كيتعرف ان نومبر بير ملي كيكون 2 كا هذا كتكون ان ايكال ا 2 كا ها ياك هذا كيتسمى ان نومبر بير يعني كتعطيك كان العدد اللي بغيتي ملي كتضربو بجوج كيصبح بير هذا الرمز ديال لو بير وكاين عندنا الرمز ديال ان بير ديال عدد فردي كتكون ان ايكال ا 2 كا بلس 1 هذا كيكون un pair. Donc, je vais نخدموا الرمز الأولى ولا الرمز الثاني. Bien sûr, on va utiliser 2 cas. Donc, c'est-à-dire que A plus B le tout au carré égale à 2 cas. Ok? Donc, حنا شنو غنعملوا؟ حنا غنخرجوا من هذه c'est une identité remarquable. بعدا بالعربيه ليكن A ينتمي الى المجموعه N و B ينتمي الى المجموعه N تلك يعني بحيث A زائد B لكل أس 2 عدد زوجي يعني يعني ان A زائد B لكل أس 2 يساوي 2 كا. Donc, شنو غنعملو؟ لدينا le point A plus B le tout au carré égale à 2 كا. دابا غنفسخ هاد ليدونتيتي ريماركابل. علاش غنفسخها؟ لأن هي اللي غادي تعطيني A au carré plus B au carré. حيت هادي A au carré plus حيت شوف ها ليدونتيتي ريماركابل A هادي كتعطيني A au carré plus B au carré plus 2AB. هادي كتعطيني هادي. دونك هي فيها اللي كاينه هادي اللي كنفتشوا عليها حنايا. Donc on va remplacer A plus B le tout au carré par son résultat du cartésien. Donc A au carré plus B au carré plus 2AB égale à 2 k. Donc حنايا باش عندنا الغرض بهذه بوحدها هذه اللي عندنا بها الغرض. دونك هذه غادي نجيبوها لهنايا ساهله. دونك A au carré plus B au carré égale à 2K moins 2AB. ولا حد مزيان هذا عندنا 2K وهنا عندنا 2AB. Donc on peut factoriser par 2. يمكن نعمل باثنين. Donc ce qu'on va faire, donc A au carré plus B au carré égale, donc on va factoriser par 2. هي هذيك le 2 اللي دورت عليها. هنا غتعطينا K moins B. Donc pardon, K moins AB. K moins AB. C'est maintenant. Donc, puisque K moins AB appartient à N, c'est un entier naturel. Il y a un K entier naturel ou AB entier naturel. Donc, puisque K moins AB est un entier naturel, alors, puisque il y a بما أن K ناقص AB ينتمي إلى المجموعة N, donc فإن alors غادي تكون عندنا 2 K moins AB est un nombre pair et pair. Ça fait d'où A au carré plus B au carré لأن هذا كيساوي هذا est un nombre pair. Donc غنعملو la conclusion. Voilà, conclusion. Synthèse. هذا الرمز ديال conclusion. Conclusion synthèse. Voilà. Pour tout. Voilà. Pour tout A appartenant à N et B appartenant à N, on a A au carré plus B au carré est un nombre pair.
صافي صافي الامور سهله جدا ما فيهاش تعقيدات. غير كان التمارين بحال هذا الشكل هذا يعني كيخصك تعودوا بزاف ديال المرات غير باش تعقل على الديباجه. انتم شفتوا يعني تقريبا نفس الديباجه اللي خدمنا بها في التمارين السابقه. دائما كتخرج من المعطى باش كتوصل للنتيجه اللي خصك توصل لها. بحال القاضي مثلا في المحكمه. القاضي في المحكمه ملي كيكون واقف في المحكمه غادي يحكم على شي دعوه، كخصو المعطيات، كخصو يجبد المعطيات باش يعطيك الاستنتاج، باش يعطيك الحكم شنو هو. كذلك حنايا المعطيات كنجبدو من داكشي اللي عندنا حنايا، من الوثيقه اللي عندي، منا غادي نجبد باش غادي نعطي الحكم النهائي ديالي، يعني غادي نعطي الاستنتاج ديالي. Troisième exercice, soit n un entier naturel, montrer que n plus 1 est multiple de 2. ليكن n عدد صحيح طبيعي بين ان n زائد 1 مضاعف الى عدد 2. هنا قبل ما نشوفوا ان شاء الله نخرج التمرين خصني نذكركم بجوج حوايج كنا عملناهم في الحصه السابقه. قلنا الرمز ديال العدد الزوجي والرمز ديال العدد الفردي. اذا مازال كتذكروا دونك عندنا العدد الزوجي النومبر بار، دونك الرمز ديالو هو n ايكال ا 2 كا. اللي شاف هذا اول مره كيشوف هذا الفيديو يرجع للفيديو السابق ويشوف القضيه ديال الرموز، راه مهمه بزاف ولا شرحتها بالتفصيل. هو العدد الفردي، لو نومبر امبير، الرمز ديالو n ايكال ا 2 كا بلس 1. هذه شي حاجه اللي مفروغ منها، لان على هادو غادي نرتكز باش يمكن لي نخرج التمرين اللي عندنا هنايا. دونك هنا شنو كيقول لك؟ سوا n un entier naturel montrer que n plus 1 est un nombre pair، يعني عدد زوجي يعني مضاعف في عدد 2. حنا اذا شبرنا هاد n زائد 1 اعطيها اي عدد اللي بغيتي سواء كان فردي او لا زوجي، غتعطيك عدد زوجي. ناخذ مثلا عطيوني n مثلا عدد زوجي غادي يكون مثلا 4. يلا اذا خديت n كتساوي 4 يعني عدد زوجي. غنعوض n ب4 غنعمل 4 زائد 1 يساوي 4، يعني هذه كتعطيك 5. 4 في 5 هي 20 زوجي. مفهوم؟ إذا مهما يكون n، إذا كان n عدد زوجي كتعطيك عدد زوجي. نشوفوا مثلا n ناخذو عدد فردي، مثلا n كتساوي عدد 5. دونك نعوضو n ب5 كنعمل 5 زائد 1 هذه كتساوي 6 و6 في 5 هي 30. هانتوما كتشوفوا سواء عملنا في هاد لا فورمول هذه سواء عطينا n زوجي او لا n فردي النتيجه كتخرج لنا عدد زوجي. دابا هذه عملناها بالاعداد، يعني هنايا مشروحه الى كما كنقولوا بالفرنسي لي كونكريت، يعني ملموسه، شي حاجه اللي هي ملموسه. دونك هنايا ما غادي يمكنليش بور فير اون ديمونستراسيون شو كنعطي نعطي الرموز. فوالا دونك هنايا كيقدر يكون ان بير او بيان ان امبير. دونك كومبيان ياتي دو كا؟ دونك il y a دو كا، كاين جوج ديال الحالات. الحالة الأولى هي n زوجي والحالة الثانية هي n فردي. دونك حنا غادي نطلقوا أول حاجة غنقولوا فوالا ريبونس سوا n appartient à n. دونك غادي دائما كنجيبوا يعني ملي غنطلق نجاوب كخصني ناخذ هادشي اللي غنقدر نركز عليه باش نجاوب عليه. دونك مونطرون، هو كيقول لك مونطري يعني كيأمرك مونطري بين. دونك انا غنقولو مونطرون que n facteur de n plus 1 est multiple de 2. يعني هنايا بالعربية ليكن n ينتمي إلى المجموعة n لنبين أن n زائد 1 مضاعف، هذا مضاعف للعدد 2. Donc ici on a deux cas. Premier cas الحالة الأولى، premier cas الحالة الأولى. Donc
on suppose que, voilà, n égale à 2. Là, بعد بدات نقول n est pair. n est pair يعني عدد زوجي. كناخذوا n عدد زوجي tel que بحيث n égale à 2k avec k est un entier naturel bien sûr car سيكون k un entier naturel mais كي نجي ناخذ مثلا 1 على 3 ولا ناخذ غاسين دو 2 جذر مربع لا خصو حتى هو يكون عدد يعني كينتمي لمجموعه n يعني خذ كالكولي بالعدد اللي بغيتي ملي كتضربو فيه كيولي عدد زوجي. دونك انا لدينا شنو عندنا؟ كنخرجوا من هادي n بلس 1 ايكال. دونك شنو غنعوض هاد n غنعوضها بهاد 2 ك. لاحظوا مزيان هاد n غنعوضها ب 2 ك فين ما نجبر n غنعوضها ب 2 ك. دونك غنعمل 2 ك وهنا غنعمل 2 ك بلس 1. دابا واش بان لك زوجي ولا ما بانلكش؟ بطبيعه الحال باين. شكون اللي كيبين لي على انه زوجي؟ هو هاد الجوج هادي اللي كاين هنايا. دونك شنو كنعمل انا؟ كنعاود هادي بالكتابه كنعمل هاد الجوج باش كنبين انه زوجي وهادو هما غنعملو اونتر كروشي ك 2 ك بلس 1 اي جو فيرم لو كروشي. انا عملتو بلون اخر باش يبان. دونك puisque تقدر تعملها مباشره puisque k فاكتور دو 2k بلس 1 est un entier naturel. ولكن اذا بغينا نعبروا عليها مثلا باريحيه غنقول puisque k est un entier naturel بما ان k عدد صحيح طبيعي et 2k est un entier naturel وجوج k حتى هو عدد صحيح طبيعي وجوج k زائد 1 2k بلس 1 est un entier naturel حتى هو عدد صحيح طبيعي فإن k جوج k زائد 1 حتى هو غادي يكون عدد صحيح طبيعي. دونك k 2k بلس 1 est un entier naturel باينه. دونك حنا غنقولوها مباشره يعني حنا كنعرفوا on a posé que k est un entier naturel. Donc puisque k 2k plus 1 appartient à l'ensemble n هذا العدد هذا كامل كينتمي ل n alors donc puisque هي بما ان alors غادي يكون عندك 2 facteur 2k plus 1 voilà est multiple de 2 بالعربية بما أن k جوج k زائد 1 ينتمي إلى المجموعة n فإن هي فإن تعلموا هاد الشيء في المصطلحات فإن جوج k زائد 1 est multiple de 2 يعني مضاعف للعدد 2. دابا هذه كانت الحالة الأولى. دونك اون فا فيغ لو دوزيام كا. الحالة الثانية كاش كون فا دير n est un pair n عدد فردي حيث غنعمل n égale à 2k plus 1 bien sûr avec k appartenant à l'ensemble n. هادشي كنا شرحناه في الفيديو السابق. دونك أنا لدينا دونك عندنا هنايا n بلس 1 ايكال. دونك غادي ناخذ n باش غنعوضها 2k بلس 1. شوف هاي n هاي فين n لاحظوا مزيان و n شنو هي 2k بلس 1. دونك هادي غنكتبها هنايا وهادي غنكتبها هنايا. دونك ولكن اللي غنكتبها هنايا غنعملها اونتر بارونتيز بيان سور خصك تعملها اونتر بارونتيز. حنا غنديروها نعوضوها. دونك غنعوض ان الاولانيه ها هي غنعملها كاع باللون زرق. ها هي 2k بلس 1 غنفتح القوس ديالي عاود غنجيب ان الثانيه عاود غنعوضها 2k بلس 1 et je fais هذا parenthèse plus 1. هذا 1 plus 1 ما تنساوش.
هنا من الافضل ملي يكون عندك بارونتيز اعمل لي كروشي اذا بغيتي. دونك غادي يكون عندي هذه ايكال، غادي نحسب دابا غتكون 2 كا بلس 1. هنايا عندي 2 كا بلس 1 بلس 1 صافي 2 كا بلس 2. غتكون 2 كا بلس 2. اشنو كتشوف هنايا؟ عندنا كاين 2 دونك جو بو فاكتوريزي بار 2. هنايا عندك كا وهنايا عندي 2 دونك ملي غنفاكتوريزي ب 2 غتبقى هذه خاويه دونك جو في لا ملتيبليي بار 1. هذه غتضربها في واحد. ها هي باش ملي تعمل فاكتوريزاسيون يخرج ديك الواحد. فهمتوني كيفاش؟ دونك جو في فاكتوريزي بار 1. دونك هاد الجوج غنخرج غير لهنايا. ها هي فين هاد الجوج اللي دورت عليها هنايا يمكن لي نخرجها لهاد الوضع. تقدر تخرجها هنا وبعد تنقلها هنايا. علاش؟ لان حنا كنعرفوا عمليه الضرب هي عمليه تبادليه. لا مولتيبليكاسيون هي كوميوتاتيف تبادليه. يمكن لك تبدل لو كلاسمون، يمكن لك تبدل ترتيب ماشي مشكل. مثلا 2 في 3 في 4 يمكن لك تعمل 3 في 4 في 2 يمكن لك تعمل 4 في 3 في 2 ايتترا. دونك هاد لو 2 غادي نجيبو هنايا. ها هي فين وغادي نعمل 2 كا بلس 1. وهنايا شنو ملي غتحيد هاد 2 خرجتي غتبقى غير كا هنايا. هنا قلنا غادي نزيدو واحد. اش بان لك؟ هادي تقريبا بحال هادي. دونك انا غنعمل لك كروشي هنا. شتو؟ دونك عاود بويسكو بما ان 2 كا بلس 1 فاكتور 2 كا بلس 1 appartenant à l'ensemble n، بما ان هذا سي ان انتي ناتوريل. علاش؟ لان بحال قلنا قبيل كا appartient à n، 2 كا appartient à n، 2 كا بلس 1 appartient à n. اذا كان عندك جوج كا، اذا كانت كا كتنتمي ل n، اذا ضربتها في جوج غتبقى كتنتمي ل n، اذا زدت عليها واحد غتبقى كتنتمي ل n. وهنايا اذا خديتي كا كتنتمي ل n زائد واحد غتولي غتبقى كتنتمي ل n. اذا جوج ديال الاعداد كينتميو ل n مضروبين ببعضياتهم غادي يبقاو كينتميو ل n. اذا هادشي هذا كامل هذه كتنتمي ل n. مفهوم؟ دونك بويسكو 2 كا بلس 1 كا بلس 1 appartenant à n alors يعني فإن غادي يكون عندك 2 فاكتور 2 كا بلس 1 كا بلس 1 غادي يكون اي مولتيبل دو مضاعف للعدد. اذا قلنا غادي يكون بما ان جوج كا زائد واحد ينتمي الى المجموعه n، فان جوج كا زائد واحد مضاعف للعدد 2. دونك واش دابا جاوبنا كلشي؟ لا، باقي لنا واحد لا كونكلوزيون، الاستنتاج. لان اذا عطينا عدد فردي غنجبروا النتيجه كتنتمي ل n، يعني n بلس 1 كتنتمي ل n. اذا عطيناها زوجين كذلك. دونك خصني نكتب هذا الشيء نعمل واحد النتيجه. انا غادي نمسح هذه غتكونوا نتوما نقلتوها بيان سور. كونكلوزيون استنتاج. quel que soit bien pour tout n appartient à l'ensemble n كيفما كان n ينتمي الى n. ملي كنقول كيفما كان n ينتمي الى المجموعه n يعني n تقدر تكون زوجيه و n كتقدر تكون فرديه. pour tout n appartient à n لكل n ينتمي الى n. pour tout n appartient à n alors فإن n plus 1 est multiple de 2. فإن n زائد واحد مضاعف للعدد 2. شرحت أنا مضاعف ملتيبل صافي واضح. بون دابا غادي ننتقل إن شاء الله نكتب لنا الرقم 2. Voilà, deuxième question. Montrons que n plus 1, n plus 2 est multiple de 3. نبين على أن هاد لا فورمول هذه هي كاملة مضاعفة للعدد 3. حنا باش يكون n مضاعف للعدد 3 إذا شبرنا قسمنا مثلا واحد العدد n قسمناه على 3 ياك
اما يعني لا سمحوا لي يعني هذا كامل خصو يكون مضاعف للعدد 3. لكن اذا شبرت انا ان وقسمتها على 3 مثلا اما غادي يكون الباقي 0 او لا غادي يكون الباقي قسمتها على 3 او الباقي 1 او اذا قسمتها على 3 ان غادي يكون الباقي 2. صافي معايا ولا لا؟ دونك هنا ان مقسومه على 3 ناخذ مثلا هنايا هذا كا ياك كتعطينا هنا كا كتعطينا هنا دونك ان اذا قسمتها على 3 كتعطيني كا زائد 0 حيت كنعرفوا على ان كنت عملتو كاع في الابتدائي المقسوم يساوي المقسوم عليه اللي هو كيو لا المقسوم عليه اللي هو مثلا هنا مثلا في الكوسيون يعني الخارج زائد الباقي لو ريست هادشي كنت عملتوه في الابتدائي. دونك انا ملي كنقسم ان كنقسم على 3 غتعطيني واحد لو نومبر انا نعمل كامل غتعطيني واحد لو نومبر كا. اذا نفرضوا مثلا كانت عمليه مضبوطه ناخذوا مثلا 6 مقسومه على 3 شحال كتعطيني 2 3 6 من 6 هي 0 ها هي باقي 0 دونك عندنا 6 كتساوي 3 في 2. ركزوا معايا مزيان مثلا ناخذوا 7 على 3 7 على 3 شحال كيعطيني 2 في 3 6 من 7 1 دونك ها هو دابا الباقي شنو عطاتني هنايا 7 كتساوي 3 مضروبه في 2 زائد 1 دونك هنايا لو ريست الباقي 1. عطيت مثلا 8 مقسومه على 3 كتعطيني ايضا 2 في 3 6 من 8 2. لكن اذا عملت 9 وقسمتها على 3 هادشي كتعطيك 3 والباقي كيولي 0 لان 3 في 3 كيساوي 9 0 دونك صافي. دونك شنو هما لي كا اللي عندي بروميير كا هذا دوزيام كا اي تروزيام كا. دونك دابا حنا غادي نتناولوه بالرموز. دونك هذا غادي نعتبرو هذا ان ركزوا معايا غنعتبر هذا ان اذا قسمته على 3 كيعطيني مثلا واحد العدد اللي هو كا والباقي 0. دونك كم يساوي ان دونك هنا غتكون ان ايكال 3 كا لان غنضرب المقسوم يساوي المقسوم عليه في الخارج زائد الباقي صافي. لو ديفيزور voilà égale le dividende multiplié par le quotient plus le reste donc le reste à 0 ما كاين لا سمحوا لي غنعمل كامل. دابا غادي ناخذوا شنو كان عندي هنايا 7 ياك دونك هذه غنردها ان دونك 1 sur 3 غادي تعطيني هذاك الكانيت ولكن الباقي شحال غادي يكون 1 دونك غادي نعمل هنايا ان ايكال ا 3 كا بلس 1. دابا غادي نمشي من 8 عاود غنرد هنايا ان 1 sur 3 كتعطينا لو نومبر كا اي لو ريست 2 الباقي كيكون 2 لانه اذا طلع الباقي 3 غادي هذا غادي يتبدل دونك حنا ما خصناش نبدلو هذا دونك غادي يكون عندنا ان ايكال ا 3 كا بلس 2. دونك هذه دائما كتبقى خدامه. دونك هنا شنو قلنا مونطري كو n plus 1 n plus 2 est multiple de 3 دونك لي كا اللي عندي غادي يكون هذا البروميير كا بحال اللي عملنا قبيل بحال اللي عملنا في التمرين الاول كانوا عندي جوج ديال الحالات كان عندي ان زوجي ان فردي. هنا غادي يكونوا عندي 3 د الحالات غتكون عندي ان كتساوي 3 كا ان كتساوي 3 كا زائد 1 ان كتساوي 3 كا زائد 2. انا غادي نزيد باش تفهموا لي مزيان هذه القضيه هذه اللي قلت انا. دابا نفرضوا ما قاليش ملتيبل دو 3 ما قاليش مضاعف قال لي مضاعف للعدد 4 مثلا او لا اذا 4 غنطرحوا في زوجي قال لي مثلا مضاعف للعدد 5. اذا مضاعف للعدد 5 اما غتكون ان كتساوي 2 كا او لا ان كتساوي 2 كا زائد 1 او لا ان تساوي 2 كا زائد 2 قلنا ملتيبل دو 5. وعقلوا معايا اما ان كتساوي 2 كا ولا ان 2 كا زائد 1 ولا ان 2 كا زائد 2 او لا ان 2
ك زائد 3 او لا ان جوج ك زائد 4 وستوب، يعني اذا عملت 5 غادي تولي كامله مضاعفه ل 5. مفهوم؟ دونك نفرضوا مثلا قال لي مولتيبل دو 4، حتى هي تقدر تكون مولتيبل دو 4، مولتيبل دو 4. عاود حتى هما عاود كاين هاد لي كا اللي غنقول لك، كاين عاود عندنا ان ايكال ا دو كا، هذه الحاله الاولانيه. الحاله الثانيه ان دو كا بلس 1. الحاله الثالثه التروازيام كا ان ايكال ا دو كا بلس 2. troisième premier cas, deuxième cas, troisième cas, quatrième cas, n égale à 2k plus 3. ما خصنيش نوصل لهاد 4 هادي. لاحظ ملي كانت عندي 5 اخر عدد اللي كان عندي ديال لو غاست ديال الباقي هو 4. ملي كان عندي 4 اخر عدد هو 3. انا نعاود لكم هذيك ديال 3 ملتيبل دو 3. ها هي ملتيبل دو 3. ملي كان عندي ملتيبل دو 3 شنو عندي؟ كنعمل ان ايكال الحاله الاولانيه ان ايكال 2k، الحاله الثانيه ان ايكال 2k بلس 1، الحاله الثالثه غادي يكون عندي ان ايكال 2k بلس 2. دونك حنا بالنسبه لنا غندرسوا هذه القضيه هذه. على الله تكونوا فهمتوا هذه المساله هذه مزيان. دونك دابا غادي ندوزو اون فا ديمونطري هاد لا كيسيون اللي عندي هنايا. montrer que n plus 1 plus 2 est multiple de 3. Donc, qu'est-ce qu'on va dire? Voilà. Soit n est un entier naturel. يكون n عدد صحيح طبيعي. Donc, montrons لنبين أن montrons que n plus 2, là n plus 1, n plus 2 est multiple de 3. مضاعف للعدد 3. Donc, هنايا on a combien? 3 cas. Donc, premier cas. Donc, premier cas, donc on a n égale à 3k. On a n égale à 3k. Et k est un entier naturel. Donc لدينا n كيساوي جوج k مع k ينتمي إلى المجموعة n. Donc غنعمل نقول فوالا on a لدينا وغنعمل هنايا n plus 1 n plus 2 égale. Donc je vais remplacer n par 3k. Donc غنعوض هي 3 k وهنايا غتكون 3 k زائد 1 وهنايا 3 k زائد 2. اش كيبان لكم؟ ها هي 3 اللي حنا كنفتشوا عليها، هي هذه. لاحظتي؟ اي عدد مضروب في 3 كيكون مضاعف في 3. دونك هنايا غادي نرجعوا لديك الديباجه ديال قبل. شنو قلنا؟ هنايا ك كينتمي لان خليها عاود رجع. 3 ك كتنتمي لان، 3 ك زائد 1 كتنتمي ان، و3 ك زائد 2 كتنتمي ان، والجداء ديالو كامل كينتمي لان. ما حتىش نقولوا هادشي هنا كامل. شغنقولوا بويسكو ك 3k plus 1, 3k plus 2 appartient à n. هانتوما شفتوا نفس كنمونطريو دائما كنبينو بنفس الطريقه. ما غير اذا تعودتي تعمل بزاف ديال التمارين غتسهل لك الامور. دونك بيسكو بما ان ك 3 ك زائد 1 3 ك زائد 2 كتنتمي للمجموعه n. فإن غادي يكون 3. دونك هنا من الأفضل تعمل واحد ديزاكولاد هكذا. ك 3k plus 1 3k plus 2 est multiple de 3. C'est très simple. Donc, à notre premier cas, on va maintenant passer au deuxième cas. Donc, deuxième cas. Donc,
deuxième cas شنو غناخدو؟ غناخدو n égale à 3k plus 1. دونك غنعوض دابا n غنعوضها ب 3k زائد 1. راه قلنا k appartenant à n ما حتاش نعاودوها دابا. دونك لدينا عندنا هنايا n plus 1 n plus 2. Donc je vais remplacer طويله بزاف دونك خصني شويه ديال الاتساع. غادي نخدم هكذا غنخدم اوريزونتالمون غنخدم فيرتيكالمون هكذا غنخدم هكذا. دونك هذه ان هي 3k زائد 1. غادي نفتح الكروشي ديالي وغنعمل باش نعمل هاد ان هاد ان غنجيبها هنايا. شنو هي عاود 3k بلس 1 بلس 1 هاد بلس 1 ها هي فين هي. عاود غادي نشد الكروشي ديالي وغادي نفتح ان اوتر كروشي وغادي نعمل لا بارونتيز باش نعوض ان هي 3k بلس 1 وغادي نعمل هاد بلس 2 ها هي فين هي بلس 2 et je ferme le crochet. دونك باش ما داش شوف ها هي فين هي 3k بلس هادي ان الاولانيه. ها ان الثانيه ها هي فين هي. ها هي بلا بارونتيز ديالها بكلشي 3k بلس 1. ها ان الثالثه ها هي فين هي. ها ان دونك فوالا 3k بلس 1. دونك اش كيبقى لي خصني نفسخ هاد التخربيق هذا اللي عندي هنايا. دونك غنعمل هنايا 3k بلس 1. هنايا شنو غتجيني 3k 1 plus 1 ça fait 2 plus 2 وهنا شنو غتجيني 1 plus 2 ça fait 3. دونك غتجيني هنايا 3k plus 3. هادي اللعبة ها هي فين هي. شوف ها هي هاد 3 هادي. دونك جو بو ايسي فاكتوريزي باغ 3. نجيبها 3 نجيبها الأول صافين. كنا عملنا شرح تقنعي. دونك هاد غنعمل حيت إذا عملتي بغيتي تعمل تفاكتوريزي 3k plus 3 غتعمل 3k بلس 3 فوا 1 لان ملي غتخوي هاد 3 غتحيد هاد 3 غادي يبقى لك الخوا هنايا. دونك خصو يكون عندي واحد هنايا. هاد 3 هاد 3 دونك غادي نجيب هنايا 3 وغنعمل هكا بلس 1. دونك غنعمل وهاد 3 هادي عاود غنعملها في هاد المضاعفه غتجي الاول. انا شرحتها قبيل. دونك لا لوا دو ملتيبليكاسيون اي كوميوتاتيف. القانون في العمليه ديال الضرب هو قانون تبادلي. دونك غادي نجيب داك 3 ها هي فين هي وغادي تكون هنايا 3 3k بلس 1 3k بلس 2 وهنا غتكون هنا الريزولتا هنايا k بلس 1. دونك عاود نفس القضيه. عاود ك كتنتمي ل 3 ك كتنتمي ل 3 ك زائد 1 كتنتمي ل عاود 3 ك قلنا كتنتمي ل 3 ك زائد 2 كتنتمي ل وك زائد 1 كينتمي ل والجداء ديالو كامل كينتمي ل. اذا غنقولوا هذه كامله هيا. qu'est-ce qu'on va dire puisque بما ان 3k plus 1 3k plus 2 k plus 1 appartenant à l'ensemble n. بما ان 3 بما ان هادشي هذا كامل كينتمي للمجموعه n. دونك فإن فإن puisque بما ان غادي تكون عندنا 3k plus 1 3k plus 2 k plus 1 et multiple مضاعف de 3. هانتوما شفتو يعني دوزت التمرين الاولي وانا كندوز التمرين الثاني راه بحال بعضياتهم وبحال التمرين عاود اللي فات. دابا كتبقى لي ملي غادي يكون عندي هذا شنو عملت ديمونستراسيون هنايا بور 3k عملت بور 3k بلس 1. دابا maintenant on va faire pour 3k plus 2. دابا غنعمل نعوض 3k زائد 2. Donc un troisième cas, on va faire n égale à 2k, non pardon, à 3k plus 2. دابا غنعوض 3k زائد 2. بيان سور حنا كنا قبيله قلنا ك ابارتونون هاي محتاجين نعاودوها.
وقلنا ان ابارتينون ان راه كلشي باين كلشي عملناه في الاول ما حتاجش نكررو. دونك غادي نجي لهنا غادي نعمل دونك انا لدينا انا عندنا n plus 1 n plus 2 et je vais remplacer n par 3k plus 2. دونك غنعوض ها هي شوف لما تكون n غنعوضها ب 3k plus 1 دونك 3k plus 2 غادي نمسح هذه كامله باش تعطي الاتساع. فوالا 2k plus 2 دونك هنايا تعاود شوف تعاود غادي لهادي غنفتح ها تعاود لي بارونتيز غادي نعمل لي كروشي ها هو ها دونك غادي نعمل كروشي ها هو وعاد نعمل بارونتيز عاد نعوض ديك ان غنعوضها عاود 3k بلس 2 3k بلس 2 بلس 1 ها بون انا غنشد الكروشي ديالي عاود j'ouvre un autre crochet غنعاود عندنا ان غنعاودها ب 3k بلس 2 ها هي عاود 3k بلس 2 بلس 2 plus 2 et je ferme le crochet. Donc انا باش نثبتوا الامور مزيان ها ان ها هي الاولانيه ها ان الاولانيه ها ان الثانيه ها هي الثانيه ها ان الثالثه ها هي الثانيه. لاحظتوا مزيان؟ بون دابا غادي نخدم الحساب ديالي ايكال 3 k plus 2 3k, 2 plus 1 ça fait 3, donc on a dit 3k plus 3, on a 3k plus 4. 3k plus 4. دابا فين مخبع لي 3 مخبع لي 3 هنا في الوسط. دونك ها هي لو 3 اللي كنخصني نعمل فاكتوريزاسيون ديالنا ها هي 3. دونك إذا كانت أنا عندي هنايا 3k plus 3 كنضرب هذا كنضرب هاد 3 في 1 باش كتسهل لي الحساب. Donc, je factorise par 3, on a dit 4 plus 1. صافي donc égal 3k غادي نجي ولكن ديك 3 غادي نجيبها الاول غنجيبها الاول. فوالا دونك 3k plus 2 وهنا كتبقى لي k plus 1 ها هي k plus 1 هنا 3k plus 4 et je ferme la parenthèse. donc بانت مزيان غادي نجي هنا نعمل دو كروشي بروميير كروشي دوزيام كروشي باش يبان لي مزيان. دونك حنا قبل شرحنا هذا كيفاش كيكون كينتمي المجموعه دونك بويسكو 3k plus 2 k plus 1 3k plus 4 voilà appartenant à n alors 3k plus 2 k plus 1 3k plus 4 est multiple de 3. نشرح بالعربية. بما أن هادشي هذا كامل كينتمي للمجموعة n فإن 3 مضروبة في هذا العدد هذا كامل كذلك هو مضاعف إلى عدد 3. دونك on va faire une petite conclusion غنعملو واحد السينتاج conclusion هي في النهاية conclusion. qu'est-ce qu'on va dire synthèse donc شنو هما كيفما كان ولا pour tout n appartient à n كيفما كان ان ينتمي الى المجموعه n اللي مثلا كيخاف يفلت على هذا ملي نهضر يتكلم يشرح بالعربيه يكتبها ماشي مشكله. دونك pour tout n appartenant à n alors فإن غادي يكون عندنا n plus 1 n plus 2 est multiple de 3. الامور سهله مره اخرى ان شاء الله نعملوا ان شاء الله فوقاش كيكون مضاعف العدد 5 ونشوفوا الحالات كاملين. ولكن دابا حنا مضطرين باش نكملوا على التمرين 3 ان شاء الله. دابا غادي نكملوا الثالثه montrons que n au carré plus 3n est pair. بين على ان n أس 2 زائد 3n كيساوي لا هو هذاك العدد زوجي. كيمكننا نعملوا الطريقه الاولانيه باش خدمنا هذا
مضاعف لاثنين كيف كنا نعملو. ولكن دابا هاد التمرين هذا غنخدمو لكم بالطريقه الثانيه بحال شنو كنقولوا دابا؟ اذا باش نعرف ان العدد كيقبل القسم على جوج، اي عدد مثلا ناخذ مثلا 4 اذا قسمته على جوج شحال كيعطيك؟ يعطيك جوج عفوا، جوج 4 من 4 كيعطيك صفر، دونك الباقي صفر. إذا عطيتك 5 مقسومة على جوج، 5 مقسومة على جوج كتعطيك جوج 4 من 5 كيعطيك واحد، الباقي واحد. واش يقدر يكون الباقي جوج؟ ما يمكنش، لأن إذا كان الباقي جوج غادي تولي هذه 3، ما يمكنش. خذ مثلا عندك العدد 6 مقسومة على جوج كتعطيك 3 بجوج 6 من 6 كتعطيك صفر، باقي صفر. وإذا خديت 7 على جوج كتعطيك 3 بجوج 6 من 7 واحد. دونك دائما الباقي ديال واحد العدد ان على جوج اما غادي يعطيك الباقي صفر اولا غادي يعطيك الباقي واحد. يعني وغنخرجوا من ديك لي فورمول اللي عطينا. دابا نفرضوا مثلا هذا هو ان، ها هو ان مقسومه على جوج كتعطينا ك، الباقي صفر. اولا مثلا اذا كان هذا ان مقسوم على جوج عاود كيعطيك ك وكيكون الباقي واحد. دونك هنا شحال غتساوي ان؟ هي جوج ك زائد صفر. هي اللي كنقولوا ديك لا فورمول اللي كنعطيوها كنقولوا ملي كيكون ان العدد زوجي لا فورمول ديالو هي 2 ك. هي بالضبط هاتيك مخرجه من هذه الطريقه اللي عملت لكم في التمرين رقم جوج. مثلا خذ اذا كان مثلا عندنا في هذا لو كا هذا عندنا ان ايكال ا 2 كا، غنضرب جوج في كا وغنزيد واحد. هي ملي كنقولوا ان عدد فردي صافي. دونك هنا غادي يكون عندنا soit n appartient à n. Donc, le premier cas, bien sûr, montrons que n au carré plus 3n est pair. بين لنبين أن n أس 2 زائد 3n عدد زوجي. Donc شنو قلنا؟ Premier cas. Donc la division euclidienne، القسمة الإقليدية euclidienne، حتى قبيل كان كيخصنا نعملوها euclidienne. Voilà. Non, mais le reste de la division euclidienne de n sur 3 est 0, c'est-à-dire غادي يكون عندي n égale à 2k avec k appartient à l'ensemble n. بالعربية باقي القسمة الإقليدية ل n على 2 هو صفر. دونك في هذه الحالة كنعمل n égale à 2k n égale à 2k. دونك غادي نعوض غناخذ لا فورمول ديالي n au carré plus 3n égale وغنعوض n par 2k غتكون عندي 2k au carré plus 3 fois 2k. دونك غادي تعطيني كومبيان؟ تعطيني هنايا 2 au carré هي 4k au carré plus 6k. دونك هذه غتعطيني جو في فاكتوريزي بار 2 غنعمل بجوج غتعطيني 2k au carré plus 3k. دونك عاد نرجعو عندنا في الديباج ديالنا فوالا بيسكو 2k
au carré plus 3k appartenant à n, alors 2k au carré plus 3k est pair, est un nombre pair. فاهمين؟ دابا هذا le premier cas. Donc maintenant on va faire le deuxième cas. Voilà, deuxième cas, le reste de la division euclidienne de n sur 3 est 1. يعني باقي القسمة الإقليدية ل n على 3 لا لأن تسمحوا لي لأن على 2 هو 1. دونك في هذه الحالة شنو كيكون عندي؟ كيكون عندي n égale 2k plus 1. دونك أنا غنعوض واش؟ غنعوض ب k plus 1 2k plus 1. فوالا أنا غنعمل لا ديمونستراسيون. دونك غادي نجي لهنايا غنعمل 2k plus 1 le tout au carré لأن هذا ها هو في الجوج من لو au carré ديالو plus 3 2k. لاحظوا لي مزيان الرياضيات خصها الملاحظة، وإذا فلتت لنا الملاحظة راه مشينا كلشي. شوف مزيان، شوف عندك 2k plus 1 voilà 2k plus 1 donc c'est un facteur commun hein. دونك هذا سي ان فاكتور كومان هذا العربي اش كنقولوا هذا العامل موحد. دونك غادي نعمل به. شوف اذا بغيتي تفسخ هذه هي 2k بلس 1 فوا 2k بلس 1 حيت هنا عندك لو كاري غنضرب هذا في هذا بلس 3 2k بلس 1. دونك شنو كتشوف؟ كتشوف هاد 2k بلس 1 كيتعاود هنا وكيتعاود هنا. دونك غنعملو فاكتور كومان. دونك غادي نعمل هنايا 2k بلس 1 فاكتور دو 2k بلس 1 فوالا بلس 3. دونك غتكون عندنا 2k بلس 1 فاكتور. دونك غنحسب هادو 2k زائد 1 زائد 3 هي 4. دونك 2k بلس 4. شنو بان لكم؟ كيبان على ان 4 من المضاعفات ديال 2 وجوج المضاعفات ديال 2. دونك اون فا فاكتوريزي باغ 2. غنعمل بجوج غتعطينا جوج. شوف اذا شبرت هذه 2k بلس 4 شنو هي 4؟ 4 هي 2 فوا 2 ياك. ها هو لو فاكتور كومان غادي يكون جوج. دونك غادي تكون تعطينا جوج ك زائد جوج. دونك هذه هي كنعوضها بجوج ك زائد جوج. غير وكان هاد جوج غنردها للأول. ها هي فين هي هاد لو 2 هادي غنردها غنعملها في الأول وغنعمل هنايا 2k بلس 1 وهنا غنكمل بهادي غتكون عندي هنايا ك بلس 2. عاود نرجعو دابا نقدر نمسح هادي. دونك شنو غنقول؟ فوالا بويسكو pardon 2k 2k puisque 2k plus 1 facteur de k plus 2 2k plus 1 facteur de k plus 2 appartenant à n ينتمي إلى المجموعين. بما أن هذا العدد هذا كينتمي للمجموعة n alors فإن alors 2k plus 1 k plus 2 est pair. Donc c'est un nombre pair. Donc voilà, puisque 2k plus 1 k plus 2 appartient à n, 2k plus 1 k plus 2 est pair. Donc je ne connais pas d'abord. غنعمل كونكلوجن. لا كونكلوجن الاستنتاج الاخراني بحال اللي كنعمل دائما. دونك بور tout n appartient à n alors n au carré plus 3n est pair. دونك هذه لا كونكلوجن اللي خصها تكون في الاخر
والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحصة اللي ماشي إن شاء الله ندوزو للنوع آخر ديال التمارين. And although it's not in